Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, Hadi, c'est ma première vidéo sur la chaîne d'Eli. C'est une chaîne qui est à 100% féminine. C'est une chaîne qui a tout ce qui est make-up, routine les filles, كيفاش نتهلاو في لابو ديالنا، كيفاش نتهلاو في راسنا، كيفاش نقادو المورال ديالنا، كيفاش نديرو ان سوتيان لا بيرسوناليتي ديالنا. باسكو كلنا عارفين aujourd'hui les filles حنايا عندنا des responsabilités كتير، soit les célibataires soit les mariés، راه la même chose. حنا هكا ملي كنزادو les responsabilités ديالنا ما كيتسالاوش ما كيتحبسوش. دونك انا vu زعما mes expériences les personnelles et professionnelles، j'ai décidé وقررت باش انني ندير هاد لاشين هادي، نبارطاجي معاكم mes expériences، نبارطاجي معاكم quelques idées باش نتهلاو في راسنا، باش نقادو المورال ديالنا، باش كيفاش نقدروا نتبعوا هاد لو سويفي، نديروا هاد لو سويفي ديال لا في، ونشدوا هاد لا روتين هادي اللي فريمون تري ديفيسيل، و en même temps نتهلاو في راسنا ونخليو لو مورال ديما طالع. Donc la première des choses, déjà Beda, je me présente, je m'appelle Leila. نكون une amie ديالكم. bien sûr اللي محتاجة شي نصيحة، اللي عندها شي sujet، اللي عندها un problème, n'hésitez pas me contacter ou Anna, je suis là pour vous. Donc la première des choses، déjà هاد la première vidéo انا علاش باغا نهضر فيها une globalité une généralité على لا chaîne شنو غادي يكون فيها ايتو. دونك كيما قلت لكم غادي نبروبوزي لكم اوسي دي séances ميك اب، ماشي ان ميك اب بروفيسيونيل بيان سور، انا جو نو سوي با بروفيسيونيل، ما عنديش ان ديبلوم ولا شي حاجه، مي عندي quelques astuces، عندي quelques idées pour le maquillage simple pour le quotidien mais pour les événements، mais surtout le quotidien pour les filles qui يمشيو l'école qui يمشيو للخدمه، pour un entretien pour خريجه هكا عاديه مع لي زامي اي تو، pour الدار اوسي، pour مع في الدار الواحد راه خصو يتهلا في راسو. حنا المغاربه ما عندناش هاد لابيتود هذا، حنا كندخلوا للدار كنقولوا لا صافي غنحيد المكياج، غادي نحيد عليا حوايجي ونلبس بيجامه واسعه وغنرتاح مع راساتي. alors que non c'est pas le cas surtout pour les mariés، c'est pas le cas. الواحد خصو يدخل لدارو يضرب حالته، يحيد المكياج اللي كان نهار كامل هو بيه، الحويجات اللي كيقيل الواحد لابس الحوايج ديال الزنقه راه ماشي كونفورطابل سي سور، مي ندخل للدار نقي وجهي من المكياج نهار كامل هو فيه، بيان سور راه لي بور ديال الوجه ايتو كيتخنقوا، ويدير ان مكياج خفيف بسيط للدار، يحيد غير حتى نهار كامل والواحد في الزنقه راه لابو كتعيا، راه ميم لا كولور ديال لابو راه ما كتبقاش لا ميم، لا فاتيغ راه سي با فاسيل. دونك يدير ان مكياج خفيف، يلبس حويجات، يشري بيجامات ايه، مي شي بيجامات لي زويونين لي كوميم ماشي خنشه، ماشي تلبس خنشه وتكز في الدار. المهم ومن هذا القبيل غادي نهضروا على بحال هذا الشيء هذا، غادي نهضروا على اوسي انا سورتو بغيت نعاونكم وتعاونوني موا ميم باش كيفاش الواحد يتهلا في راسو شاك جور، وتكون لا بريوريتي لراسو ماشي لكلكان دوطخ. سيغت كاملين عندنا دي فامي، كاملين عندنا ناس اللي عزازين علينا، كاملين عندنا دي ريسبونسابيلتي اللي بارفوا كيخليونا نبقاو نشوفو فيهم هما الاولين، ما كنبقاوش نشوفو في راسنا. مي نو، غلط. الواحد يفكر في راسو هو الاول، تهلا في لا فامي ديالي، نتهلا في اللي عنده وليداتو، يتهلا فيهم بيان سور في عائلتو ايتو، مي كوميم راسي تبقى عنده البلاصه هي الاولى ديالو، ماشي نخليه هو الاخر، حيت ملي كنخليه هو الاخر ما كتلحقوش النوبه، مالوغوزمون ما كتلحقوش النوبه، لان راه 24 ساعه في النهار ما بقاتش كافيه، ما كتكفى حتى شي حاجه، لا الناس اللي كيقراو لا الناس اللي خدامين، الله يحسن العوان للجميع. دونك لو بوت من هاد لاشين ان شاء الله هو كيفاش اننا نخرجوا قيت لراسنا لو مينيموم بوسيبل، نتهلاو في راسنا لو مينيموم بوسيبل، نعليو لو مورال ديالنا، اي لو مينيموم بوسيبل نكونوا فيه حنا دي برانسيس، حنا خلقنا الله دي برانسيس، خلقنا الله باش نكونوا عطانا الجمال الطبيعي، نبينوا هذاك الجمال ديالنا بكلكو astuces بكلكو idées دي تروك كي سون بانال كي سون فريمون ريان، شي حاجه اللي سي ريان، غير حنا
هكا طبيعة خلقها فينا الله. من كيتقوا علينا لي زونغاجمون، من كيقعوا علينا المسؤوليات كنخليو راسنا هو الاخر. الوغ كو نو، اجوردي هاد لاشين هادي دارت ان شاء الله باش نعاونكم وتعاونوني نتهلاو في راسنا، نكونوا حنا في الصف القدامي كيما كيقولوا. انا الاولى، ومن بعد اللي عنده وليدات موراه، اللي عنده ان ماغي موراه، اللي عنده اون فامي موراه، نتهلاو فيهم. ما نتهلا في راسي مزيان باش نقدر نتهلا فيهم مزيان. دونك اللي كيشوفني اليوم مرحبا به، ليا شرف انه يتفرج فيا. وانا فرحانه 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 بزاف انني درت هذا الفيديو اليوم. وكنتمنى تولي لنا اون فامي كي فريمون فيمينين، كي كلها مكياج، كلها بارفان، كلها ايجابيه، كلها فرحه، كلها نشاط، كلها نصائح لبعضياتنا، تعاونوا مع بعضياتنا ايتو. Donc voilà, c'était tout pour ma première vidéo. هادشي اللي كاين pour la première fois. Donc نتسناوني في une فيديو قريبة ان شاء الله، اللي غادي تكون فيها نخليها لكم مفاجأة بلا ما نقول لكم دابا. المهم ان توكا غادي تكون parmi هاد لي سوجي اللي هضرت عليهم، لان لاشين ديالي هادشي اللي غادي يكون فيها لو كوتيديان دي لي في، لو ماكياج اي لو سوتيان مورال. سورتو غادي نقدروا نديرو ان شاء الله. غادي نبدا ندير معكم دي سيونس كيفاش الواحد يقاد المورال ديالو، كيفاش الا كان هكا بلا فاتيك بلو كوتيديان بالتمارين اللي ما راه المورال كيطيح، كيفاش نقدروا نتهلاو في راسنا، كيفاش نقدروا نقويو الشخصيه ديالنا، كيفاش نقدروا نكونوا في وسط المجتمع بشخصيه اللي فريمون قويه اي تو. دونك سور سو، تهلاو في راسكم ومرحبا بكم عندي. Ou à la prochaine. Je vous aime. Bisous. Bye bye.